نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا إلى يوم الدين. أما بعد، نسأل الله عز وجل أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجعلنا وإياكم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أيها الأحبة، عنوان هذه الكلمة فضيلة علو الهمة. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم من أصحاب الهمم العالية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. نحن في هذه الدنيا نتنافس، وتجد أن الطالب في المرحلة الابتدائية أو المرحلة المتوسطة أو الثانوية عندما يسأل ويقول ماذا تتمنى أن تكون في المستقبل، فتجد من يقول لك أريد أن أكون عالماً من علماء المسلمين، والآخر يريد أن يكون طبيباً، والثالث يريد أن يكون مهندساً. وهذه في هذه الدنيا لهم همم يريدون أن يصلون إلى هذه الأهداف التي رسموها في هذه المرحلة من مراحل حياتهم. ولذلك في الوظائف تجد أن الناس كثير من الناس يبدأ بالمرتبة الرابعة أو الخامسة أو السادسة، ثم يترقى ويتمنى أن يصل إلى 15 ليصل إلى هذا المنصب وإلى هذا المكان المرموق الذي يراه في هذه الدنيا. وهكذا الناس كلهم، صغيرهم وكبيرهم، ذكرهم وأنثاهم، لهم همم. ولكن هناك أناس أيضا قد تكون هممهم متدنية عياذا بالله وبعيدا عنا وعنكم. ولذلك أيها الأحبة، في هذه الدنيا أصحاب الهمم العالية والشهادات العالية، ومن يسمى شيخا أو عالما أو طبيبا أو دكتورا، عند الانتقال من هذه الدنيا إلى الآخرة تسقط كل هذه الشعارات، مع أنها مطلوبة أن نتنافس فيما يقربنا إلى الله عز وجل وفيما نرفع به أنفسنا في هذه الدنيا. ولكن المطلوب أيها الأحبة أن نكون من أصحاب الهمم العالية عند الله تبارك وتعالى، وفي مراتب عالية عند الله عز وجل. ولذلك تجد أن المسلم والمؤمن يتقرب إلى الله تبارك وتعالى حتى يصل إلى مراتب عالية عند الله عز وجل. وعالي الهمة يجود بالنفس والنفيس في سبيل تحصيل غايته وتحصيل هدفه الذي رسمه له، سواء كان في الدنيا أو كان في الآخرة، والآخرة خير وأبقى. ولذلك الجنة هي سلعة الله الغالية. نسأل الله يجعلنا وإياكم من أهل الجنة. يقول الله تبارك وتعالى: ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. مشكورا ممن؟ من الله تبارك وتعالى الذي يعطي على القليل الكثير سبحانه جل في علاه. ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من خاف أدلج. من خاف أدلج، يعني يأتي ويمشي في المساء أو في الليل حتى يصل إلى المنزل وإلى الهدف وإلى المكان الذي رسمه أن يذهب إليه. ومن أدلج بلغ المنزل. ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة. ولذلك نسعى أيها الأحبة إلى أن نكون من أهل الجنة. نسأل الله عز وجل أن يبلغنا وإياكم الجنة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ذكر الله سبحانه وتعالى في القرآن أمثلة على من كانت همته متدنية وساقطة. يقول الله تبارك وتعالى: واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها. جعله الله سبحانه وتعالى عالما بالله، عارفا بالله، عنده العلم الشرعي، ولكنه انسلخ من هذه الآيات. لم يسلخه الله عز وجل، إنما هو الذي سلخ نفسه وابتعد عن طريق الاستقامة.
فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض لأن هذه الأرض وهذه الدنيا دار ممر وليست بدار مقر. ولذلك المؤمن يجعل هذه الدنيا في يده ولا يجعلها في قلبه. أيضا الله سبحانه وتعالى أثنى على أصحاب الهمم العالية، يقول الله تبارك وتعالى: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. أولو العزم 5 عليهم الصلاة والسلام، وصبروا على طاعة الله عز وجل، وصبروا على هذه الحياة، على الآلام وعلى الجراح وعلى التعب وعلى الدعوة، وهم قدوة لنا، صبروا على هذه اللأواء وعلى هذه الأتعاب حتى وصلوا إلى ما يرضي الله تبارك وتعالى. صلاة الفجر تحتاج إلى صبر، صلاة المغرب تحتاج إلى صبر، صلاة العشاء والظهر والعصر وغض البصر كلها تحتاج إلى الصبر، فمن لم يصبر لن يختم. نصبر على طاعة الله تبارك وتعالى. أيضا يقول الله سبحانه وتعالى: فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. يخافون من ذلك اليوم الذي تتقلب فيه القلوب والأبصار. ويقول الله تبارك وتعالى: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. هؤلاء صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، فمنهم من ذهب إلى الله عز وجل ومنهم من ينتظر الأجل الذي قضاه الله سبحانه وتعالى. ويقول الله تبارك وتعالى آمرا بالهمة العالية والتنافس في الخيرات: فاستبقوا الخيرات وسابقوا إلى مغفرة من ربكم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم، أن نسارع في طاعة الله تبارك وتعالى. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن قامت الساعة وفي يد أحدكم فسيلة، شجرة، قامت الساعة انتهى الأمر ما عاد في فائدة، فليغرسها، حتى يعلمنا صلى الله عليه وسلم أن تكون هممنا عالية وكل لحظة نستثمرها في طاعة الله تبارك وتعالى. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا سألتم الله فاسألوه الفردوس الأعلى فإنه أوسط الجنة وأعلى الجنة وفوقه عرش الرحمن ومنه تفجر أنهار الجنة. الجنة في أي مكان طيبة، لكن النبي عليه الصلاة والسلام يعلمنا علو الهمة. إذا طلبت فاطلب الفردوس الأعلى، نسأل الله يجعلنا وإياكم من أهل الفردوس الأعلى. لكن ليس معناه فقط أني يطلب الإنسان ثم يسعى إلى أن يكون من أهل الفردوس الأعلى، وهو بإذن الله عز وجل سهل لمن سار على طريق رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة، سأذكر لكم مجموعة من القصص والمواقف التي تدل على أصحاب الهمم العالية كيف سادوا وكيف وصلوا بإذن الله تبارك وتعالى. وفي مقدمتهم رسولنا صلى الله عليه وسلم صاحب الهمة العالية، والذي علمنا عليه الصلاة والسلام كيف تكون هممنا عليه الصلاة والسلام. فكان من المجاهدين، وكان رب أسرة، وكان داعية، وكان معلما، وكان مربيا عليه الصلاة والسلام، وكان مجاهدا، وكان منفقا في سبيل الله عز وجل، وما ترك بابا من أبواب الخير إلا طرقه صلى الله عليه وسلم. أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه، وعمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه يتسابقون في طاعة الله تبارك وتعالى، فيأتي يوم من الأيام فيدعو النبي صلى الله عليه وسلم إلى الصدقة، فيأتي عمر رضي الله عنه بنصف ماله ثم يقدمه بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: يا عمر، ماذا أبقيت لأولادك أو لأهلك؟ قال: أبقيت لهم يا رسول الله مثله. هل سبقني أحد؟ قال: نعم، أبو بكر جاء بماله كله، كل المال اللي مع أبي بكر جاء به ووضعه بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. يتنافسون في ماذا؟ في الجنة،
يتنافسون على الفردوس الأعلى، يتنافسون في إرضاء الله وفي إرضاء رسول الله صلى الله عليه وسلم. عمر ابن عبد العزيز والصحابة كلهم أصحاب الهمم العالية رضي الله عنهم، لكن نتجاوز. عمر بن عبد العزيز رضي الله تعالى عنه وأرضاه يقول: إن لي نفس تواقة، يقول: تاقت نفسي أن أتزوج فاطمة بنت عبد الملك بنت الخليفة فتزوجها. يقول: ثم تاقت نفسي لأكون أميرا على المدينة، على مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأصبح أميرا المدينة. قال: ثم تاقت نفسي لأكون خليفة، فأصبح خليفة للمسلمين. عندما وصل صاحب النفس التواقة ما يقف عند حد، وعندما كان خليفة للمسلمين يقول: تاقت نفسي للجنة، تاقت نفسي للجنة، فترك الدنيا وما عليها. في 2 كانوا يبحثون عن من يأخذ الصدقة فلا يجدون، من عدل عمر رضي الله تعالى عنه وأرضاه. ولذلك تاقت نفسه للجنة، وقال لفاطمة التي أحبها والتي أخذها والتي تاقت نفسه لها: ليس لي حاجة. إذن هؤلاء هم أصحاب الهمم العالية التي تعلقوا بالله تبارك وتعالى. ربيعة بن كعب صحابي جليل من صحابة النبي عليه الصلاة والسلام، كان يخدم النبي عليه الصلاة والسلام ويقدم له وضوءه، فأراد النبي عليه الصلاة والسلام أن يكافئه، قال: يا ربيعة سلني ما شئت. فقال ربيعة: يا رسول الله أمهلني. فأمهله ثم عاد إليه وقال: يا رسول الله أسألك مرافقتك في الجنة. لاحظوا الهمة العالية، لو قال أرض في المدينة ولا نخل ولا بستان يعطيه النبي عليه الصلاة والسلام، لكن قال: أسألك مرافقتك في الجنة. قال: أعني على نفسك بكثرة السجود، وهذه لي ولكم جميعا، أن نكثر من السجود، أن نكثر من العبادة من طاعة الله عز وجل، ونتقرب إلى الله تبارك وتعالى. أيها الأحبة، علماء المسلمين رحمهم الله جميعا الذي يقرأ في سيرهم السلف الصالح والتابعين وتابع التابعين يجد عجبا في سيرتهم من مؤلفاتهم وتعليمهم ودعوتهم وجهادهم في سبيل الله سبحانه وتعالى، حتى أن بعضهم ألف كتب لا تعلم كيف ألفها وما هو الوقت الذي وجده حتى أخرج هذه الكتب وهذه المؤلفات ونحن نقرأها الآن، مع أنه لا يوجد كمبيوتر ولا أقلام مثل ما الأقلام التي معنا، ولكنها البركة والتوفيق من الله تبارك وتعالى. أيها الأحبة، قد يقول قائل: هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهؤلاء الصحابة وهؤلاء التابعين وعلماء المسلمين، كيف أصل إليهم؟ هناك أيها الأحبة من يعيش بيننا الآن ومن ذهب إلى الله تبارك وتعالى قريبا، كانوا أصحاب همم عالية. وفي هذا المسجد وفي الدار التابعة لهذا المسجد امرأة حفظت القرآن وقد تقاعدت من عملها، أليست صاحبة هم؟ بلى. وهناك من بلغت 70 سنة و80 سنة وحفظت كتاب الله تبارك وتعالى، صاحبة هم ووصلت لهدفها بإذن الله تبارك وتعالى. هناك من العباد من فقدناهم وكانوا يقيمون الليل كله، ذهبوا إلى الله عز وجل، وذهب التعب وذهب الهم وذهب الغم. داعية يدعو إلى الله عز وجل ولا يتحرك منه إلا لسانه ورأسه، 32 سنة مشلول وهو داعية إلى الله تبارك وتعالى، ولم يقل أنا مشلول وأنا مريض ما أقدم شيء، لا، قدم الكثير وأثر في الكثير. وبعد هذا العمر وبعد هذه السنوات الطويلة ذهب إلى الله تبارك وتعالى، ونحن على الأثر. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من أصحاب الهمم العالية، وأن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجعلنا وإياكم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. شكر الله لكم استماعكم وإنصاتكم لأخيكم، وأسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم لكل خير. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.